يلا بانو بغا نقول لك درنا. وليت number 1 في tendance يوتيوب Morocco. اكيد انا حاسه ان شاء الله. واش ما كتشوفش ان الصراحة ديالك تقدر بعض المرات تسبب لك في بزاف ديال المشاكل؟ مع انهم خرجوا اشاعات. اذا بغيتك اليوم تعتذر لشي واحد وتقول له اسمح لي. منافقه. الله يبارك فيكم، تنبغيكم، تنحيبكم، تنموت عليكم، تنلوفيكم انايا.